أتعلم أن هناك 4 كلمات فقط إذا قلتها الآن يغفر لك كل ذنوبك حتى لو كانت مثل زبد البحر؟ ولكن أولا أستحلفك بالله أن تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم في التعليقات، وضع لايك واشتراكا لكي تدخل الجنة بإذن الله. قال النبي: سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هذه الكلمات البسيطة تحمل فضلا عظيما ومغفرة لا حدود لها. النبي قال إنها تزيل الذنوب مهما كثرت.